хочу лишь с тобой секунды до вечности и назад. Ведь хочу лишь с тобой в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой заветная, ты единственная моя заветная, без тебя единственная моя. Без тебя травы клонятся, будто молятся, я склоняюсь пред тобой, будто молятся, я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. آنا متأكدة إنه ماريسا ما رح يهدى لبال ولا ترتاح قبل ما تخرب عليها وعلى آلتان. أبلميد بيتهم ليديا بأنها تسببت بأضرار كبيرة، ولحتى يعوض خسارته بيطلب من ليديا تغريه لبيترو. أوسيب بضل واقف عند الباب وبيسمع حديث أكيم عن ابن مصطفى الغير شرعي. ماريسا كتبت رسالة طويلة ومشفرة وبعتتها على الضيعة، نبهت فيها حرس الحدود إنهم رح يبعتوا آنا على تركيا. أوسيب بيسرق المصاري التركية من بيترو، وكان مقرر يضل محتفظ فيهم، بس آلتان بيرجع المصاري المسروقين للشرطة. لوين رايح؟ ضابط جلاديش مشغول. مو مشكلة رح يستقبلك. مشغول. شو اللي عم يصير عندكم يا جلاديش؟ ها؟ شو صاير معك بيترو أدريانيتش؟ شو صاير؟ شوف اطلع. ضربوني على راسي ونزل الدم. بنص نهار هجموا علي، أنا صرت صيح يا شرطة يا شرطة، ومثل العادة لا حس ولا خبر. عشوي كانوا قتلوني. طيب ليكم ما قتلوك يا سيد بيترو؟ ايه منيح كتر خيرهم إنهم ما قتلوني، بس بالمقابل هن سرقوني. عود، هاي ورقة، اكتب وين وبأي وقت وشو المبلغ وبالتفصيل. أنا رح لاقيهم بوعدك، بس اعذرني أنا عندي هدول. شوف أنا عن جد مشغول، عم يستنوني بمقر السفارة ولازم وصلهم بأسرع وقت. مو مشكلة، خلص بمرق لعندك بعدين. بما أنك مشغول الأحسن هلأ روح وارجي الجرح للدكتور. شفت شو في هون؟ ما في شي مهم، فستان طواق. طيب فكها. هذا طوق خرز وصندوق صغير. كل هالشغلات ما لها قيمة ورخيصة. مسخرة. مو مشكلة، إذا قررت تبقى يعني أنا على الطريق الصح. أكيد هالشي واضح، بما إنها طلبت يبعتوا لها أغراضها. قولي خان بيك، ماريسا قديش رح تضل بمقر السفارة؟ إذا بيوصل خبر للبيك ما رح يعجبه هالشي بنوب. شيل هالشي من بالك، أبي بعيد. أنت راقب مراسلاتها. هذا الموضوع بخص سلامتي، وما بثق بحدا غيرك بهالقصر. أصلاً أنا حاسسها إنها موافقة تسافر على تركيا. هلأ حط كل هدول بالصندوق ورجع لها ياهن محل ما كانوا. نحن مالنا بسوق، عم تفهم علي ما؟ تأمر يا بيك. أنا شو بدي أعمل ببيت فاضي؟ أكسانة مو حابة ترجع على البيت؟ خير شو في؟ ما في شي يا زعيم، في رسالة من الضيعة ليورملاي. تفضل،
قالوا لي أعطيك إياها. روح وتدفى. شكراً. ماريسا اللي بعتها. ايه مرحبا، كيفكن يا جماعة؟ اهلين عودكم معنا. أوه، شو هاد؟ كيفك؟ شو عم اخبارك؟ نساوي اكله غير وهلا شكل. حندوقك يا من سلام. طبخاتنا. تفضل. برافو عليك يا ماريسا، برافو عليها. ماني فهمان شي. إيه طبعا ما رح تفهم لأنه ما بتعرف الشفرة اللي بيناتنا. اي شفرة؟ الشفرة مثل هي المكتوبة. لما كنا نطلع دوريات كنا نحكي بالشفرة مشان ما حدا يفهم علينا. طيب قل لي شو مكتوب. فاجأتني عن جد. شو بدي اشرح لك؟ وهجمنا عليهم وطالبناهم بكل شيء وراء قانونية. بكرة الساعة 5 بدهم يسافروا لأنا. طلعت وراهم كل النظامية. ما طلع منا شيء. بس مو ذاكرة اسمها بالرسالة. مكتوب عن عقد خرز ومكتوب عن قفل كمان. هلا المهم اني فهمت. لا ما بيطلع. ايه شو بينقص منك اذا بتشرح لي؟ لو نسيانين ورقة واحدة كنا ما خليناهم يتحركوا ولا خطوة. لك القفل هي أنوشكا وعدد الخرزات ايه بعدين هو الوقت. وجينا لهم. هي معنات الشفرة اللي بعتتها. ما بعرف. آخ يا ماريسا. لنشوف الزعيم شو بيقرر. ايه انتو شو صار معكم؟ هذا بيعني انه ماريسا لقطوا شيء راحت لعند الاتراك لتخلص انا، وانا اللي كنت مفكر اظن هلا رح انه هي سلمتها عن قصد. ايه طبعا هي اختك، تقدر تسلمك وبتخلصك كمان على كيفها. ما لازم حدا منهم وحدة ملعونة. تعمل المصيبة وبعدين بترجع بتحلها. لك هي كيف تقدر تكون بكل هالتناقض هاد؟ تعرفوا ليه؟ عن جد ما بعرف. بس برافو. وينون؟ نشكر الرب فهموا علي، بس بتمنى يخطر ببالهم يفرجوا يورمالاي رسالتي. То стоишь, качаясь, тонкая рябина, голову склоняя до самого. مشتاق مو؟ تفضلي، كلي أحسن لك. يسلموا ايديك. انا رح ضل هون لسه كتير. لا، بتوقع على الأغلب بكرة تطلعي على السفينة. عن جد بكره؟ رح تسافري بالبحر لعند حبيبك. كيف رح اعرف مكانه؟ هو بلاقيكي، رح يستقبلك بالمينا. ايه. وكيف رح فوت على اسطنبول؟ انا ورائي مانا ظابطه. ايه بس حبيبك أكيد بيزبطها لأنه هو بيعرف القوانين التركية تمام. ماني مطمنه، طول الوقت عم فكر كيف رح تكون حياتي هنيك معه. لا بعرف اللغة ولا بعرف الناس، يعني ما بعرف غير ألتان. كوني مطمنة، آلتان بيساعدك. لا تخافي، طلعي على حالك كيف صاير شكلك. شبن؟ نحفانة. لازم تاكلي وتعججي وتهتمي بحالك. اطمني، كل شي رح يكون منيح. كيلي. شكرا كتير إلك سيد أبلميد، بعمري ما رح أنسى يلي عملته. شكرا. وأنا ما رح أنسى. أنا أنت جوا؟
انتي شو اللي جابك؟ حرس الحدود رح يوقفوكم بكرة. رح يوقفوا على بايتكم بس تسمعي صوت جماعتنا بتصرخي بصوت عالي. ماريسا خلص لا تحاولي، ما عاد صدقك بنوب. لك افهمي هن رح يبيعوكي. أنا موافقة إني روح معهم. روحي. رح يعاملوكي كجارية. عم تكذبي، لأنه قلتان اختارني لروح لعنده وما اختارك إلك. اي روحي، وحدة غبية. ماشي رح روح. عفواً قبل ميت بيك، في عندك ضيف ماني فاضي. من الشرطة، حضرة الضابط جلاديش، هو برا. خليه يفوت. أهلين بحضرة الضابط. شو بقدر أخدمك بهالوقت المتأخر؟ بتمنى ما يكون في شي سيء. تفضل. شكرا. بتمنى ما يكون شي مواطن تركي متورط بشي قصة بشعة. مثل ما بتعرف يعني تقول في شي مثل الحرب بين الأتراك وحرس الحدود. بتعرف إنه لهلأ بيشوفونا أعداء يا رجل؟ هذا غير الدوريات يلي على الطريق دائما بيتهجموا علينا. الدوريات بظن وجودهم كتير مهم، عم يمنعوا عمليات التهريب، واللي ما عم يشتغل هالشغلة ما عنده شي يخاف منه. ولا أنا غلطان سيد قبل ميت؟ كلامك طابو. سامحني نسيت ضيفك شي. شو بتحب تاخد؟ قهوة ولا فواكه؟ لا تعذب حالك، شكرا. أنا جاي لعندك بشغل مو أكتر. أها، تفضل عم بسمعك. شو هاد؟ هدول المصاري المسروقة، المبلغ كامل، فيك تعدهم. بتعرف شو؟ فاجأتني. أنا ما تخيلت أبداً إنه قسم شرطة كوستانتينوف يكون بهالبراعة. عن جد أنتو فاجأتوني. بزعل منك، ما تشكوا بقدراتنا. أمور كتيرة فينا نحلها. إيه الحق معك. ما كان قصدي. الحقيقة أنا بتشكرك على اللي عملته. عن جد ممنونك من قلبي. يعني مسكتوا الحرامية؟ مو هيك بالضبط. رجعنا المصاري. بس كيف عملنا هيك؟ هذا سر ما فيني اقول لك اياه. مو مهم. شكرا لك. أنا اللي لازم أشكرك. طبعا أنا بتمنى من كل قلبي إنه نضل على تعاون مع بعض. طبعا شو هالحكي، رح نضل عم نتعاون مع بعض. تفضل، هدول ضمان لتعاوننا مع بعض، بتمنى تقبلهم مني. لا ما فيني، يعني مثل ما بتعرف هدول مصاري الدولة وسيادة السفير التركي. طول بالك، بدولتنا هالتصرف متعارف عليه، بنعتبره كعربون شكر. طبعا إذا شرف البدلة ما بيسمح لك تعمل هيك فمنلاقي طريقة تانية. مثل هيك مبلغ شرف البدلة أكيد ما بيأثر. مهضوم. تصبح على خير سيد جلاديش. وأنت من أهل. مع السلامات. هي الحقيقة ليديا، يعني نحن مجبورين نتحمل شغل العالم الفاسدين. معناها أنت تضررت بسبب المحتالين؟ شيء أكيد. حاولت ساعد بنت يتيمة ووحيدة، بس بالاحتيال خلصوني كل المصاري اللي كانوا معي، وهلأ الضحية للأسف عم تموت تقريبا. عن جد؟ ايه عن جد عم تحكي ممكن تموت؟ يمكن. هدول محتالين، فيك تتوقع يساووا أي شيء. طالبين كتير مصاري؟ المبلغ كبير، طبعا أنا عندي رأس مال بس مانو كبير. ممتاز، يعني بتقدر إنه تساعدها. بس للأسف كل السيولة اللي معي حطيتها بالشغل، وهن بدهم المصاري بكرة. أنا ممكن ساعد لو سمحتي ليديا. هي ليك بعرف
إنه هذا المبلغ متواضع كتير، بس هدول اللي معي. لا ليديا، ما في داعي، ما في خدهم إله لو لزوم. سمحت، طالعين من قلبي. عن جد شكرا إلك. تصرفك هذا كتير إنساني. بس مثل ما قلتي، هذا المبلغ متواضع، بس ممكن كتير يسكتون. نعطيهم إياه وبيستنوا، وبالوقت اللي بيعطونا إياه بحاول حلها معهم. حلو هالحكي، بس ما قلت لي مين هالبنت اليتيمة؟ هي بنت واحد رفيقي متوفي، وكرمال رفيقي وتقديرها لصداقتنا عم حاول ساعد هاليتيمة قد ما بقدر. عن جد أنت قلبك كتير طيب. وهالشي منيح. شو قصدك؟ نحن لازم نكون قاعدين هلأ وعم نحكي عنك انت، وانا قاعد عم وجع لك راسك بمشاكلي يلي ما تخلص. ما اكلت شو هالحكي؟ منيح، قولي لي شو بتحبي اسكب لك؟ لا لا، شكرا لإلك، صار لازم روح على البيت. بصراحة أنا لازم أقول لك شكراً على هالقعدة الحلوة وعلى وقتك اللي قضيتيه معي. على فكرة، من وقت كتير طويل ما انبسطت مع حدا هيك. طيب خليني وصلك. ايه ما عندي مشكلة. تفضلي. عم تتدرب؟ حضرتك قاعد هون عم تلوح بسكينتك وأنا عم اشتغل شغلك. عم تسمع شو عم احكي؟ قلتان لك وجعتني، واحد مجنون. أنا عم أركض كل النهار لحتى زبط له السفرة وهو عم يضربني. آسف، شو بدك قلي؟ السفينة رح تسافر بكرة الفجر، يعني المسا لازم نكون بالمينا. كتير حلو، المسا بروح، بس لسه في عندي شغلة. شو هي؟ بدي روح لحتى ودع أمك. شو بدك فيها لهالختيارة؟ بسببها أنا عايش لهلا. ماشي لكن إذا بدك تودعها حروح معك. بدي روح لحالي. ليش؟ أنا بروح معك. كلاديفيا رح تنبسط بشوفتي. امشي. وصلني انك كنتي عند بيترو. حكيتوا؟ مزبوط. وعن شو يا ترى؟ عن مبلغ كبير كان مخبيه لموضوع، وللأسف خسره كله. يعني خبرك انه خسر مبلغ كبير كان مخبي؟ يمكن هالشي اللي حكى عنه له علاقة بسرقة العربي. طيب ما قال لك كمان ليش كان بده المصاري؟ يعني شو كان بده يعمل فيهم؟ قال لي إنه كان بده يساعد بنت، بس ما قال لي شو اسمها. بده يساعد بنت؟ شو هالحكي كتير غريب. كان آكل هم هالبنت كتير، لهيك اضطريت أتبرع وعطيته كل المصاري يلي كانوا معي. وبقديش تبرعتي له؟ ربع وفراطة. مبلغ تافه، بس بالنسبة إلي هذا مبلغ كبير. بس أنا بتوقع أنك رح تعوضني بما أني كنت عم نفذ مهمة لحضرتك. قلتي لي ربع وفراطة؟ شو يعني هالحكي؟ هدول تقريبا قديش بيطلعوا؟ 25 روبل، ربع من 100. ربع من 100. شو غريبة. عايشة كتير بتشوف كتير. تفضلي.
وأعطيته كل فراطة كمان. أنا ما بحمل الفراطة معي بنوب. هي روبل، هيك بيعوضوا الفراطة؟ تمام. منيح، كل شي بتمنه. زليخة، هاد أنا. شو؟ ما بظن إني جاي بكير. لساتك نايمة؟ شو صار؟ قلي قدرت تدبر لهم المصاري؟ ايه دبرتن. لحظة. بس مو كتار، تفضلي. وبلكي ما قبلوا. شو ساوي؟ القصة مو بإيدي. هدول اللي قدرت دبرهم. شو بدي أعمل؟ زليخة اسمعيني، أنا طول الليل عم حاول أجمعهم بس ما طلع بإيدي. لو كانوا ذهباتي معي كنت عطيتهم ياهم فورا، بس يتركوني بحالي. منيح إنهم مو معك، هالحكي ما بدي اسمعه، لو سمحتي لا تعيدي. ليش؟ هيك أفضل بكتير. لو عرفوا معك ذهب رح يفهموا إنك غنية ويجوا لعندك كل فترة، أكيد ما رح يتركوكي بحالك ورح يضايقوكي، وممكن يطلبوا فدية. ما بتعرفي شو كان ممكن يعملوا. يطلبوا فدية من مين؟ شو بيعرفني؟ يمكن كانوا يدوروا على حدا بيهمه أمرك، مثلا أبلميد أو جولي خان. لا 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 روقي، أنا ما عم أحكي هيك لحتى تبكي، أصلا ما لازم يوصل الموضوع لهون. طيب أنا رح أروح هلأ، وأنتي لو سمحتي اقفلي الباب وراي، بعدك رح أحاول لاقي حل. خذ هدول، يلا روح. يعطيكم العافية. وينك لديفيا؟ راحت على المدينة؟ ايه، وما بعرف ايمت بترجع، بس تخلص شغلها بتجي، مدبرين حالنا بلاها. ايه انت طبيعتك قروية يا رومان، كأنك مخلوق لمثل هيك حياة. شوف، ما بعرف اذا كلامك صح ولا لا، بس المطحنة كتير حلوة. حلو كتير، معناها فيك تضل عم تشتغل مع كلاديفيا. لو بإيدي كنت ضليت بالضيعة، عجبني المكان هنيك. لحقت تروح لهنيك كمان وتعجبك؟ ما لحقت، كنت بدي روح على الضيعة لحتى ساعد مرة بأكياس الطحين، بس أمي ما سمحت لي روح. امك ما سمحت لك؟ سمعت حالك شو حكيت؟ صرت ابن الماما المدلل هلا. ايه بس هي هون بدها مساعدة كمان، مو مشكلة بروح على الضيعة بعدين. مين من الضيعة اجى على المطحنة؟ اجت لهون تاليسيا، وكمان أكسانا اجت، مرت الزعيم، تعرفها ما هيك؟ ايه بعرفها. وبتعرف الزعيم كمان؟ ايه؟ عم يقولوا انه هو حدا كتير عصبي، وطول الوقت بضل عم يشرب. ومن شو صار هيك؟ مرته تركته وراحت لعند بيت أهلها، وأخته راحت على سفارتنا لعند جولي خان. ليش جولي خان هون؟ مانو باسطنبول؟ ألتان، ألتان، شو عم تساوي؟ شو عم تعمل؟ ألتان، وقف ألتان، لوين رايح؟ شو الحصان؟ لك هذا حصاني يا حبيبي. للأسف أخباري ما رح تفرحك يا كلاديفيا. جمعت معلومات عن أوسيب، طلع ماله ابنك. أنا قلبي كان حاسسني وقت شفت الوحمة على ظهر أوسيب، شكيت، بس هلأ أنت أكدت لي
طيب مين أهله عرفت؟ لسه ما بعرف مين أهله. طلعت أمه من عائلة نبيلة، إيه. هي ما كانت متزوجة، هي لما كانت صغيرة غلطت وحبلت وجابت ولد. وعطولها عائلة فقيرة لتربيه، والأم انتقلت من هون وسافرت، وهي وكل عائلتها انتقلت على سيبيريا. ايه وأوسيب شو دخله؟ انت سألتيني عنه، ما عم تسمعي هي كل معلوماته. طيب كيف وصل على تركيا فهمني؟ ما بعرف أنا، يا أما الأتراك خطفوه، يا أما أهله اللي تبنوه باعوه كعبد للأتراك. شو بده يعرفني أنا؟ ليش عم تبكي هلا؟ بسببه؟ ما هو غريب عنك. شفقانة على هالأولاد، كيف هيك تشردوا؟ مو بإيدي أنا بزعل على كل واحد تربى بعيد عن أمه. قديش في حوالينا مصايب. إلي كم سنة بشتغل بالشرطة وصار لازم أتعود، بس ما بقدر أطلع بمرة عم تبكي. لكن طيب اسمعني حضرة الضابط، بدي أطلب منك طلب واحد. بدي إياك تسألني عن آلتان، يعني ممكن يكون آلتان ابني. سايرناكي وساعدناكي شوي، صار بدك تطلعي على كتافنا. شي بدك تعرفي عن هاد وشي بدك تعرفي عن غيره؟ هيك بدك يعني ضل عم ساعدك لسواد عيونك؟ أنا مو فاضي. شو ما عندي شغلة وعملة غيرك؟ لا مو لسواد عيوني، بعدك رح ادفع لك، ما رح تشتغل أي شي ببلاش. أنت عم تفهمي، الأمور اللي عم ساويها بتكلف كتير مصاري، بدها دفع. يعني بدي راسل مقاطعات تانية وكل هاد من خلال القنوات الدبلوماسية على تركيا. أنا فهمانة، أنت بس قلي قديش بتكلف وأنا رح أعمل جهدي لحتى أجمع المصاري. يعني ما بعرف قديش، تقريبا 200 روبل، مو أقل من هيك. هيك مبلغ ما بقدر أجمعه. هاد اللي بيطلع بإيدي. شكراً كتير، أنا عذبتك معي، بستأذن منك. طيب. عنا، يلا قومي البسي وجهزي حالك، السفينة وصلت. صار موعدها؟ اي نعم. رح روح لحالي؟ كتير عالم رح يروحوا معك. بس أنا ما بعرف حدا. ما تاكلي هم، ما رح تلحقي تملي على الطريق، ورح تشوفي أحلى مدينة بالعالم اسطنبول، ورح تشوفي خليج القرن الذهبي ومضيق البوسفور كمان. يلا يلا استعجلي. آلتان بيعرف بالسفرة؟ عم يستناكي كمان. شو هالسؤال؟ وبلكي ما استقبلني، وقتها وين بدي روح؟ على الأغلب بيكون عم ينطر كل سفينة عم تجي، مو كتير مشتاق لك؟ يلا بسرعة، هو ناطرك. شوفي، هاي العرباية اللي جابوا لك إياها عجبتك؟ بس ليش بلا شبابيك؟ مشان العالم ما يضايقوكي على الطريق. بتركيا بينقلوا فيها بس الشخصيات المهمة. ما شفت مثلها من قبل. شفتي؟ رح تسافري مثل الأكابر. طيب حلو، بتشكرك كتير سيد أبلميد. العفو. ما رح أنسى اللي عملته معي. بس ما بتروح على الطريق القديم، هنيك ما في حرس حدود، أطول بس أمن. الحقير آلتان. آلتان! آلتان أنا هون! يلا بسرعة امشي، روح يلا روح.
أنا كنت عم دور عليك، اجيت لحالك لهون. حضرتك بتعرف العقوبة اللي عم تستناك هلأ بسبب الخيانة. ليش اجيت لهون؟ احكي. اجيت من شانها؟ انت شو بدك فيه؟ خلص اتركه يروح. سامحيني هالمرة، ما فيني نفذ لك طلبك. هذا مجرم ولازم يتعاقب. ساوي اللي عم قوله. أساساً حضرتك قلت لي من قبل الأتراك بيحترموا المرأة، لهيك بدي تتركه يروح. كأنك حسيتي حالك مهمة بوقت قصير. كتير منيح، بس من شانك حبيبتي رح اتركه يروح. لا لا تساوي هيك. بسرعة شوف شغلك. وطبعا رح اخذك على اماكن رح تحبيها. يلا. بعتذر. مرحبا يا مصطفى. اهلا وسهلا، انبسطت كثير بجيتك. شكرا كثير لحضوركم. اسمحوا لي اعرفكم على الست اولغا سيفيليفنا. هدول رفقاتي السيد باشكورت وبنته ايغول. تشرفت بمعرفتك. وجودك بشرفنا. اهلا وسهلا فيكي ببيتنا. بتمنى تصيروا انت وايغول رفقات. اولغا سيفيليفنا اول مره بتزور تركيا. طبعا هي شافت كثير دول بحياتها، بس هي اول مره بتيجي على تركيا وحابه تتعرف على كل شيء. معك حق، عم دقق على كل التفاصيل. أهلا وسهلا بمصطفى بيك وضيوفه. تفضلوا. اهلا وسهلا. شكرا. شكرا لك. عنا اليوم نقلوها. تحركوا بسرعة. يا سلام، في عندكم هون كتير حلويات. ايه صحيح. كأنك محتارة شوي من مشروباتنا وأكلاتنا. ايه بصراحة شوي، بدي شوية وقت لأتعرف على المطبخ التركي، ومصطفى بضل مشغول ومو فاضيلي. رح أناديلك للخدم مشان يساعدوكي لترتاحي. لا ما في داعي، شكرا. أيغول، ممكن نبعد شوي من هون؟ ايه طبعا. بصراحة بدي أحكي معك بموضوع. عن شو؟ تفضلي. الموضوع بخص رفيقتك زليخة، طلبت مني أحكي لك. زليخة خلص ماتت. لا مو مزبوط هالحكي، فاسيلي ما خبرك؟ هي عايشة. جولي خان كان بده يقتلها بس نفدت منه. هالحكي مو مزبوط. لا اسمعيني شوي بترجاكي، هالحكي مهم إلك ولزليخة. زليخة خلص ماتت، واللي قتلها السيد آيدن بيك، وفاسيلي خبرني بكل يلي صار. لا هالحكي كذب. لا صح. انت مين بتكوني؟ وكيف تضحكتي على مصطفى بيك وفتي على بيته؟ أيغول بس لو سمحتي ما في شي نحكي فيه مع بعض. بتوقع في شغلات كتير
لازم نحكي فيها مع بعض أخي مصطفى. انت بتعرفني يا باشكورت، وبتعرف قديش بنبسط بالحكي معك. اللي بشو بدك نحكي؟ والله بنتي أيقول حابة تكون زوجة جولي خان الوحيدة، بس جولي خان مو قبلان إنه يعطيها وعد بهالشي. انت مع بنتك بهالموضوع؟ يعني مثل ما بتعرف أيقول تربت بأوروبا وأنا ما بقدر أرفض لها الطلب. يمكن لازم ذكرك بشي مهم. كتر النساء عند الرجل دليل على مستواه العالي والمرموق بالمجتمع، وبدل على مستواه المادي المنيح. هاي التقاليد ولا نسيان؟ إيه، بس أنا طلبت لأني بقدر مشاعر بنتي كتير وبخاف على زعلها. برأيي ما تتدخل أبدا بالقصة. إذا ناويين يأسسوا مع بعض عيلة أوروبية ولا عيلة تركية، الأحسن تخلي هالقرار لألهم. هلا شو بدي أعمل؟ مين بدي رجال حصاني؟ اجت امي. شو بدي أعمل هلا؟ أنا بلا لك حصان انت ليش عم بموت. تصرخ؟ خلاص صرعتني بصوتك. امشي الحصان امشي. إلي. بدي طعمي عائلتي، أنا ما بقدر أشتغل شي من روح دونه. من وشي بلا ما ابتلي فيك. يا ست ليكي هدول سرقوا لي حصاني. شو عم سرقوا لي بصير؟ حصاني من نص بيتي. شو اللي عم بيصير هون؟ أي حصان؟ فهمني. رجعوا لي حصاني أو أعطوني حصان تاني. ما حدا رح يفهمني شو عم بيصير هون. يلي عم ها؟ يصير انه آلتان سرق له حصانه، الحق علي، قال لازم خلي عيني على هالندل. بس ما في مشكلة، هلا بركب حصاني وبلحقه. أنا هون صاحبة المكان، ليش لحتى أنت تقرر؟ وانا بكون ابنك. أوسيب لك شو دخلك انت؟ روح من وشي احسن لك. لك وشيل ايدك عنه، شو بدك؟ جاي تعمل مشاكل عندي؟ يلا انقلع من هون، انت مو ابني. شو؟ انت سامعة حالك شو عم تقولي؟ اوعك ترفع صوتك بوشي، انت مالك ابني. انا ابن مين بكون؟ في وحدة حبلت فيك بالحرام وتخلت عنك. اسمع، أنا رحت على الشرطة وعرفت هي الحقيقة. سامحني أوسيب، ما كان لازم أقول لك الحقيقة هيك بوشك، بس أنت كتير تعديت حدودك. لهيك أنا ما قدرت أتحمل. إذا بدك روح على الشرطة واسألهم، هن بيعرفوا أكتر، ويمكن رح تقدر تلاقي أهلك. وقف عندك! بسرعة بسرعة! أول يا شباب! بسرعة! عم قول وقف أحسن ما أذنك! لك يلا اسرع! يلا بسرعة بسرعة! لا ترموا علي، لا تلمسني، لا تلمسني. يا الملاي، يا الملاي. كانوا بدهم يخطفوني، كثير خفت. خلاص اهدي ولا تخافي، أنا معك، ليكني هون جنبك. على هالقصة. ها آلتان رجع لهون. قلت لك رح يرجع الحصان. رح روح خبره شو صار. استنى شوي. ليش ماما؟ لا رومان، بلا ما تقول له مو ضروري يعرف شي عن اللي صار. ليه؟ أنا مو حابة نفضح حالنا قدامه. رومان خده. أنا أجيت لحتى ودعك لأني مسافر. أنا بتشكرك، شكراً على كل شيء.
خلينا نروح على السفينة. لا في شي تغير، بدنا نروح على محل تاني بالأول. طيب منروح، مو مشكلة. لوين رحت؟ ما بدك تحكي؟ إذا كنت ناوي تقتلني فقتلني، صدقني ما رح قاومك. ما بفيدني موتك، امشي. قلي أنا شورفان. نعم يا خانو. لو سمحت لا عاد تقلي خانو، قلي ماريسا. مثل ما بتحبي خانو، ماريسا. قلت لي معلمك كان عالم مهم، صح؟ ايه، السيد ايدن بيك كان عالم مشهور، كان بيعرف كل شيء، الكل كانوا يسمعوا نصيحته، حتى في مرة السلطان طلبه وأخذ نصيحته. طيب أنا بدي سم قوي، ممكن لاقي طلبي بين الأغراض اللي تركها آيدن بيك؟ إيه، بس أستاذي كان منجم ما كان ساحر. بس بتذكر إنه كان عنده وردة نادرة وراء سامة كتير، كانت كتير خطيرة وبتأذي، يعني أي حدا بيلمسها ممكن يصير عنده شلل لوقت محدد، بيشوف وبيسمع كل شيء بس ما بيقدر يتحرك. لكن خدني لمكان هي الوردة. للأسف ما بقدر. من يوم وفاة أستاذي ممنوع فوت على مكتبه، ونقلوا أغراضه الشخصية وكل متعلقاته لمكتب أبلميد بيك. يعني هالشي كتير صعب علي. بس بتذكر آخر مرة فتت على هديك الغرفة كانت موجودة ورا خزانة الكتب. تفضل. سامحني على إزعاجك قولي خان بيك، بس عندي أخبار مهمة. شو هي؟ ماريسا لحد هلا عم تحاول تقتلك يا بيك، وعم يساعدها أنو شورفان. أنو شورفان بدون آيدن بيك ولا شي. بس أنا سمعتهم من شوي كانوا واقفين وعم يحكوا مع بعض، حكالها عن وردة سامة، هن الاثنين كانوا عم يخططوا كيف يشلوا حركتك ويقتلوك. حلو كتير.